كما بعث صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن حمد الخليفة ولي العهد نائب القائد الأعلى النائب الأول لرئيس مجلس الوزراء حفظه الله ورعاه برقية تهنئة إلى فخامة الرئيس العماد ميشيل عون رئيس الجمهورية اللبنانية الشقيقة، وذلك بمناسبة ذكرى استقلال بلاده. عبر سموه فيها عن صادق تهانيه وتمنياته لفخامته بوافر الصحة والسعادة بهذه المناسبة الوطنية.